السلام عليكم ورحمة الله. بنكمل معاكم موضوع ال Evaporative Condenser and Cooling Tower، وهو اللي هو نوع لتبريد المية. المية هذه اللي بنستخدمها في التبريد على الكوندنسر. يعني زي ما قلنا الكوندنسر مائي بيحتاج مية عشان نبرده، يعني زي اللي هو النوع اللي شرحناه سابقا، وهو الشيل اند تيوب. الشيل اند تيوب بدها تدخل من عندي هنا مية، تمام، وبدها تطلع اللي هو المية دخلت طبعا من هنا، تمام، وطلعت من هنا. فالمية بدها تدخل وتطلع، هذه الكميات اللي تدخل منها المية وتطلع كميات مية كبيرة. أنا عندي المية بدي أدخلها مية نوعا ما باردة، مش باردة يعني برودة اللي هو المية الطبيعية الجو، يعني برودة اللي هو مية درجة حرارتها 25 26 27، تمام. وبدها تطلع اللي هو درجة حرارتها بتكون أعلى. طيب أنا هذه المية بدي أدخلها من الحنفية أو من الأنبوب، وبعد هيك أرميها وين؟ أرميها في اللي هو المجاري. أكيد ما بزبط، اللي هو المية هذه بستهلك كميات مية كبيرة. فهذه المية أنا لازم أدخلها أستخدمها، وأرجع تاني أبردها وأرجع أستخدمها تاني. طيب إيش أفضل طريقة أبرد فيها هذه المية؟ أفضل طريقة أبرد فيها هذه المية اللي هي بطريقة اللي هو إيش؟ بطريقة اللي هو تعريض إلى الهواء، تعريض الهواء. طيب بدي أعرضها للهواء، كل أنا معرضتها للهواء يعني بدي أسيبها في الهواء الطبيعي، تبرد في الهواء الطبيعي. يعني لو أنا عندي كوباية شاي درجة حرارتها 60 ولا 70، تمام، وأنا بدي أبردها عشان أشربها، بسيبها في الهواء الطبيعي بتبرد. طب لو أنا بدي أسرع تبريدها، بدي إذا أنا بدي أعمل عملية عشان أسرع تبريدها. طيب خلينا إيش نتذكر مع بعض كيف كوباية الشاي هذه بنبردها بسرعة وبنسرع تبريدها. طيب الآن كوباية الشاي هذه، في عندي هنا كوباية الشاي هذه فيها اللي هو شاي سخن، تمام، وبدي أبردها. إيش بنروح بنسوي؟ كنا نروح نجيب كوباية تانية، تمام، ونصير ندير من الكوباية هذه للكوباية هذه، ندير من هنا لهنا ومن هنا لهنا. طيب لما بندير إيش بصير إنه هو عندي هاي الكوباية هذه، تمام، وهاي اللي هو هذا الشاي، نزل الشاي هيك، نزل وهو نازل إيش صار؟ بده ينزل في الكوباية التانية. طيب وهو نازل إيش صار فيه؟ صار فيه تعرض لإيش؟ للهواء اللي هنا، صح، اللي في الطريق، اتلامس مع الهواء اللي في الطريق. فايش سوى الهواء؟ اخذ الحرارة من وين؟ من قطرات الشاي اللي نزلت من الكوباية اللي فوق للكوباية اللي تحت. وبالتالي ايش سوى؟ صار فيها، صار اللي هو لما نزل الشاي للمنطقة هذه نزل بارد شوي. كررنا العملية مرتين ثلاثة، تمام، فبرد الشاي. طيب الآن لو أنا في الطريق هنا، رحت أنا في الطريق وحطيت، بدل ما ضلني أكرر العملية، رحت حطيت هنا مصفاية، وحطيت الشاي درته وضرب المصفاية. إذا حيطلع من ورا المصفاية إيش؟ نقاط صغيرة. الشاي إذا حيطلع نقاط صغيرة. هذا النقاط الصغيرة، إذا هنا إيش صار؟ عشان صارت نقاط صغيرة تعرضت أكتر، زدت أنا مساحة التبادل ما بينها وما بين الهواء. فبالتالي بعد شوية إيش بصير فيها؟ كلها بتبرد بأسرع وبتبرد بسهولة، إذا بالتعريض إلى الهواء الجوي وبإيش؟ بملامسة الهواء الجوي. بنفس الفكرة هذه عملنا حاجة اسمها كولينج تاور. عملنا حاجة اسمها كولينج تاور. كولينج تاور هو ايش؟ هو برج التبريد. برج التبريد يعني المية هذه بدي اروح، المية اللي بدها تطلع السخنة اللي من الكوندنسر، بدي اروح اطلعها على برج اسمه برج التبريد، تمام، وهذه اعمل فيها نفس العملية. طيب برج التبريد خلينا نشوف شكله. هي شكله هنا، تمام، هذا برج التبريد. إذا أنا إجت المية من الكوندنسر، هي اللي هو الكوندنسر، إجت منه المية اللي هي اللي بردت المية السخنة، تمام، وبردت، بروح بطلعها على
اللي هو برج التبريد، بروح بطلعها هنا على، بدخلها في مواسير. المواسير هذه فيها ايش؟ فيها اول اشي رشاشات. تمام، هذه المواسير فيها رشاشات، اذا المية حتنزل وين؟ تحت برشاشات. تمام، المية حتنزل تحت برشاشات، وهي نازلة المية برشاشات بروح كمان ايش بسوي؟ قلنا هناك حطينا مصفاية، هنا بدي اروح احط ايش؟ شبك، او بدي احط مثلا خشب. الخشب عبارة عن ايش مثلا؟ خشب زي هيك. طبعا الواح ايش؟ خشب او شبك ورا بعض، اللي هو شبك شبك شبك. فاذا هنا ايش حيكون؟ اللي هو اول اشي طلعت قطرات مية، شايفين هيك قطرات مية نزلت زي الدش رشاش. تمام، وتقابل مع الشبك اللي هنا، فبيبدأ ايش؟ يتكسر بزيادة، بدأ يتكسر بزيادة، يعني تصغر. طيب في نفس الوقت ايش بروح بسوي؟ فهذه المية تنزل الآن من هنا، هاي المية نزلت. تمام، وين حتنزل؟ حتنزل في حوض. الحوض هذا بتجمع فيه المية. تمام، والمية هذه ايش بسوي؟ بروح برجعها تاني على وين؟ على الكوندنسر، وبترجع اللي هو ايش؟ كدائرة، دائرة لحالها، دائرة مية. ايضا وهو نازل، هو نازل اذا هنا المية هيك نازلة، المية هيك نازلة. تمام، المية نازلة هيك، وبخلي كمان اللي هو في عندي فتحات في في الكولينج تاور. بتكون هنا عندي فتحات، الهواء ايش؟ حيطلع وحيدخل من هنا. اذا المية والهواء حيتقابلوا من هنا، واحد نازل وواحد طالع لفوق. تمام، فهذا ايش بصير؟ في عندي تبادل حراري، وبالتالي بتفقد المية الحرارة. تمام، وهذا بصير الهواء هذا بدخل عن طريق ايش؟ عن طريق اللي هو عن طريق مروحة. المروحة هذه بتكون مثبتة على أعلى الكولينج تاور. إذا هنا في عندي اللي هو مخرج الهواء. تمام، هنا المخرج تبع الهواء، وهنا بده يكون المدخل تبع الهواء. الهواء بدخل من عفوا، الهواء بدخل من أسفل، بيطلع من فوق، بتقابل هو والمية في المنطقة هذه، فبصير في عندي تبريد للمية. الكولينج تاور تقريبا في بعض الأنواع الكولينج تاور بتنزل لي درجة حرارة المية ب10 درجات، وفي بعض أنواع من الكولينج تاور بتنزل لي درجة حرارة المية ب20 درجة. أيضا الكولينج تاور في منه فورست كولينج تاور، وبنسميه درافت كولينج تاور، وفي منه نيتشرال كولينج تاور. نيتشرال كولينج تاور، النيتشرال كولينج تاور بكون فيش فيه مروحة. يعني الدرافت أو الفورس بكون فيه ايش؟ فيه مروحة زي النوع هذا اللي انتم شايفينه اللي هو الكولينج تاور. والنيتشرال ما بيكون فيه مروحة، بيكون فيه ايش؟ الكولينج تاور بيكون طبيعي، وبكون اللي هو شكله بالشكل هذا. تمام، هذا اللي هو شكل اللي هو الكولينج تاور. هنا بكون عندي، هنا بس بكون في المنطقة هذه بتكون اللي هو المنطقة الرشاشات المية. تمام، وهنا اللي يعني إذا هنا مدخل المية، وهذا اللي هو المخرج تبعها. وهذا كل هذا على إيش؟ عشان اللي هو الهواء يطلع لحاله. شايفين في عندي هنا عملنا اللي هو تضييق عشان إيش يصير؟ عشان اللي هو يصير سرعة. إذا السرعة إيش بدها تسوي لي؟ السرعة بتخفض الضغط، وبالتالي بصير الهواء يطلع لفوق بشكل أسرع. وأيضا الهواء الساخن دائما وين بيطلع لفوق، فإذا الهواء حيدخل من تحت من هنا ويطلع من فوق، وبالتالي يتلامس مع المية اللي نازلة، وبالتالي المية هذه بتبرد. هيك بنكون يعني شرحنا الكولينج تاور، ومطلوب منكم اللي هو تلخيص هذا الموضوع اللي احنا حكيناه،
وتجيب لي بحث على اللي هو الكولينج تاور، أو مع التلخيص تعمل لي اللي هو رسمات هذه. يعني بدي تلخيص الكولينج تاور مع الرسم، تلخيص الكولينج تاور مع الرسم. وإذا جبت رسمة من برا أو عملت بحث بسيط وحطيت بعض المعلومات زيادة على المعلومات اللي حكيناها في التلخيص تبعك، بكون إشي كتير كويس. ماشي، يعطيكم العافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.